اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. اروح اروح copier عليا التليفون هذا. كاينه هذه الفاو تاع خوينا 2009، série تاع رواد، راني نشوف فيه جديد. واش فيها peinture هذه؟ peinture فيها هنايا deux raccords، باب arrière هنايا وباب اخر. ايه، raccord في الباب arrière ولا l'arrière مقلفه؟ واش الحقيقة؟ ايه، بغا ال couleur تاعها. قال لكم هي كحلة ومقلفينها بلا كحل. افتح عليك capot. الله يفتح عليك ان شاء الله. هاي فاو 2009 la toute هذه. toute. ايه. البراد قشو كاع راكب، راه غادا tuyau برك مقروض متى. قال لكم tuyau مقروض قاش كاع راكب. حاسبني بيك. بصح compresseur ما كاينش دف، راه ما كاينش. ايه، compresseur. راه. صفر. عندك compresseur؟ إيه، عندي. قال لك قاش كاع ما خلا في ال tuyau المقروض. صفر. 0655. 0655. 79. 79. 79 76. 79 76. 04. 04. راه يبيع ويبدل ولا يبيع برك؟ قال لكم نبيع ونبدل. زيد حوايج ثاني. قال لكم نحوس نزيد. اللي مهتم بالامر يعيط له عليها. هذه فاو 1900، 2009، سموها فيطا. فيطا. هذه فاو فيطا. هاي اللي مهتم بالامر يعيط له عليها. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.